لا ما تي والله ويك ما تي ما تسع على ويك والله بيعاري انت والله بيعاري. شنو يعني هاي شوي؟ انت وين الحين جاي؟ اسخشي. هذا المطعم صار له 30 سنة بالكويت، اقصد بالخفجي. اوكي. شنو؟ يلا امشي بس حتى شو شنو؟ انت هذا يعني جايب لك مطعم 30 سنه. اي انا قول قلت له اي يلا إيه. امشي نروح. اي انا قاعد اقول هالكلام ما انت اوكي زعلان انت؟ لا انا ما زعلان. لازم يضحك. اضحك قول له يلا يلا خالي، هذا المطعم صار له 30 سنة بالخفجي. يلا امشي يلا امشي يلا. مطعم ما شاء الله زحمة يعني شيء مو طبيعي، وفي قعدات برا. زين خلينا نجرب نعطيكم راينا. العيش اسمه عيش العنبر. هذا عيش العنبر. اي انا ليه ما اذكر. وهذا البخاري شوفه. في هنا مرق بطاطا مع زيادة. يجيب لي دقوس ايوه. تفضلوا. معلم يجيب لي ماي. ماي. لا زين عادي. لا. خلطة البخاري شو تسوي؟ تحط كذي اوكي، بعدين تحط هذا اوكي، بعدين تحط بصلة، تاخذ مع الجلد. شوف مع الجلد تاخذه تحطه شي اوكي، تاخذ سمطرة تحط كذي. شوف حلو، بعدين تخلط كذي تعطيها. اخي انا احب البني ادم اللي يخلي مكانه نظيف واكله نظيف واكله لذيذ. والله احترم احترام خيالي. الناس صايره تاخذ مشروع تبطل وتفتح، يلا خبي بيطلع فلوس. الموضوع مو مساله كذي، لازم يكون شغلك اوكي، شغلك نظيف، اكلك حلو، مكانك نظيف. معرفة الخلطه شوف حبي، تاخذ بصله كامله عليها دقوس حلو، عليها بطاطا مرقة بطاطا حلو، عليها وين السمطرة عليها سمطرة حلو، عليها الجلد. وانت تاكل تاخذ طبعا تاخذ شوي هذا اللبن ورب الكعبة اللي ماي اليوم يجرب هالبخاري والله العظيم ما اكل بخاري بحياته. اللي ما يجرب البخاري ما اكل بخاري بحياته. وين صاير يا جماعة؟ اسواق الرين، الشارع العام، وين شور مشاكر هني مطعم حبة البخاري بصفة اللي هني اللي عند قهوة هاربر. هذا المطعم. ورايح نصيحة حق الحداقة، نصيحة ها؟ الله يعينهم على الهامور. ايش راح تسوي بالسمك اليوم؟ والله اليوم بسوي شيء طقم طاقه، يا اجيبهم يا يجيبوني. يلا انا قاعد اقول لكم دير بالكم. حداقة والله نصيحة رد البيت. اقول لك شغلة، ترى لا ياب ميدار، لا ياب خفاق، لا ياب ربيان، ولا شيء ياب. وين وعد ما لبس؟ لا وعد انت قلت لنا بروح باليخت، كلمتين قلت لنا. انت قلت انا بيجيب هو اللي قال؟ اي والله هو اللي قال. انت والله هو اللي قال كل شيء. انت قلت ولا ما قلت؟ تقول والله
مايل بس لا تعلم على الله. يقول امين بس بيطقك شنفره ويردك. ما عليك منها، احنا انا اتصل تليفون في بنتي خلود. ايه اخليها تتصل في التليفون شي يخاف منها. والله والله يتنابض والله يتنابض. امينه صدق كلامي سمعته ولا لا؟ ها؟ بوريك الفيديو بعدين اقول لك. اوكي؟ الخال بس قول لي حبي اي قوعه تبيني اوديك؟ ودني عند الونانه. الونانه؟ إيه. ايش بتسوي بالحداقه خالي؟ اقول لك اذا ما اخذت اليوم سمك كل الويبي اكبر من الثاني انا لازم انا بقصر. شنو؟ اذا ما صرت الويبي كل الويبيه اكبر من الثاني انا لازم بطلاق. اكيد؟ اكيدين. يلا تبي قوعه شو اسمه؟ قوعه بوكلاكون؟ ايه بوكلاكون والله. شوف خالي يعني ابي اتحداهم تحدي. ابيك تقول لهم ايش راح تسوي بالحداقه اليوم؟ اقول لك اليوم شفت اليخت هذا؟ إيه. راح نتنسى مرتين. مرتين مرتين النويبي على شطول. والله على طول. هذا النويبي بسر. إيه. لا احنا نبيهم اليوم. انا بعجل انا بس بوريهم ان احنا يعني شنو نعمل اليوم حمل ولا تقول. ايش تقول رساله حق اخواننا الحداقه؟ لا الحداقه ما يصيدون شيء كلش ومر عليهم واحد قول انت صدتوا سمك بدل مطلع لي هني. لا يعني شنو السبب انك جيت؟ يعني؟ انا واحده بواحده اعطيهم. واحده بواحده. وشوف اذا واحد سحب له سمكه قول بطل كذاب. وانت ايش راح تسوي الحين؟ وانا حلالي بيب. حلالي ثنتين. يعني ماكو واحده. اذا ما طحت عاد. وين حداق؟ يلا ايوه يلا بسرعه بالعداد صدق عدال انت ثاني طيب بحار. انا حداق انا لو اخذها. ايوه ناخذها انا. خذها وتقول لي قط لي. يلا ها شوف اعطني خيط. عطى الخيط. شلون ناخذها وتقول لي قط لي؟ هاك خلينا نشوف. انا بشوف ما تتردد. لا خلا انا بشوف الثنتين اللي قال عنهم وينهم. بس ورني. الو الله اكبر. والله يا خالي ورب كعبه سحبت خيط سحاب. والله العظيم. يلا بشر. لا لحظه خلينا طقه ثانيه. ايه لا الله اكبر ورب كعبه نابر. والله ايه ما لا وهو شوف يوم يضرب ما يضرب يعني يبلع. لا يطق بلع. الله اكبر. يسعد اخوي. لحظه طالع ضرب عندي انا. لحظه تعرفك بيدي. ها بشر. لحظه خالي. الله راحت وربك اكلاها. اي والله ما عطنا ربيان. امين. والله العظيم صدق فيه ولا لا؟ والله يا امين والله العظيم كلك تل. والله يصير تل. اسمع بس قول له بشر. الله اكبر. والله العظيم خالي والله يضرب بس ما يعني ما يتسلب. اذا قاعد يسولف وياك لا تسولف وياي يبا تسهلها بسوالفك. خلي نابر عندي والله قاعد يبا. خلينا صبر. اي هذا زين. والله خوش شوف. هذا زين. هذا مال الويبي هذا. والله لحظه هذا وربك كعبه سحب. اي والله سحبني. هذا كله سحبك وين؟ خالي ما شوف هو السمكه هي تسوي شيء عدوى. شو تسوي؟ تسوي شيء عدوى. ايه. اذا مره واحده تلتك شيء حيل يعني بالعتها. ايه هي ما بلعت الحين. بالخالي صار ساعه انا حاط الخيط ما قاعد ينبر عندي. اعطني تعال شو خيطك. خالي انت قاطع تحت الماكينه شلون تبي تصيد المكاين انت شنو؟ قطه بحر. شوف ايبه بكره ايبه. انطر سمكه والله سمكه. والله كفو. شوف انت شنو نوع خالي هذه؟ هذه ميام. حرام والله ما يستاهل. يا خالد حرام ليش تقطعي؟ والله ما يستاهل وياك ورب الكعبه. انا الساعه 3 صار لي ساعه قاعد اعدل. اي كل واحد انا احب الامام. والله انا احب الامام. ليه قاعد طول بالك انت طول بالك. لا طول بالك مش اول شيء. انت طول بالك لا ما يصير خالد. انت طول بالك
طول بالك خالي. انا ماني محدق واحد ليش طول بالك خلاص طول بالك الحين ما يخالف. الحين عندك تليفون على بنتي خلود ورب كعبه اقول لها هذا ما يخلينا نحدق. والله لا عاد هذا يخاف منها يرتعش. والله يرتعش وانا تعرفه كله. رايت؟ ايه عطني السوبرايت. هذا حلو. ابطل لك اياه؟ بالعافيه. بارد؟ على ليمون. ما تشرب ليمون خالي؟ شنو يعني والله انا والله ماني عارف. شلون يعني شنو؟ ماي بحر وعطاك اماكن حق حداق ما يعرف يوديك. والله ما يعرف. والله ما اذاك الامين. والله لا. والله؟ افتتت. ايه افتتت. زين خالي انت من حداق؟ انا والله خالي اكثر من 40 سنه انا حداق. 40 سنه؟ اي انا حداق. يعني حداق ولا العادي؟ لا حداق درجه ولا انا والله نابل ورب الكعبه. والله؟ والله العظيم نابل. خالي هذا شنو النابر اللي مره واحده يجي؟ والله لان هاي شوف سمكه كبيره هذه. شلون خالي شلون تعرفين النابر ولا؟ من نبرتها واذا البرد هي تسحب تاخذ الخيط مره واحده وياها. شلون يعني مو فاهم؟ يعني اعتبر هذه ايدي. اي هذه ايدك. اوكي. تبي تصيد شيء اقوى من اليم واقوى من الربيان شنو؟ واقوى من الخثاق واقوى من هذا كله وها هاي شوارب على مو ريال اذا ما طلع خليك تطلعني قرور. يلا وين؟ قط علق الميدان على نسفتك وقطها بحر. على شنو؟ نسفتك. قطها غالي. جو الحين صار صدق مال حداق. طالعين وبيان مو الخال جايب لنا تقول روح عند خالي سمكه ما صدت الحين. سمكه ما صدت مو معقوله. اكو بس انا المفروض اني الظهر. ما تقدرون ليلى. الخلود يتشكى. خالي والله العظيم ما خلوني لا حدق ولا صرت سمك وهذا ويأذوني وخصوصا هذا امينو دير بالك خالي يقط لك بالبحر. مو هذا اللي انا خايف منه ورب كعبه عندي وياي بوديجار علاء. يحفظك عليهم. اي والله لا تعطيني عين عاد انت بعد ثانيه. انت برز فرعيني اكثر منهم. اقول انت ماسكه لومن مال لوبن يا ماما؟ لا لا يا مامي ايه والله يا مامي خال يلا نصعد فوق؟ لا انا ما اعرف فوق. ما تبي تروح ها؟ يلا سرينا وانتهت رحلتنا اليوم ولا اسمه. انا بشوف الحداق الحداق يا الحداق وين الحداق؟ شنو؟ ها الحداق. هلا والله هلا. ها ولا اسمك؟ والله السمسة اللي صدتها واحدة والله العظيم قالت لي اشكرها والله. ايه قالت عيالي في البحر وهذا تحت فدني والله. اوكي. كثر الله خيرك حبيبي بس انا سامحني على شغله تكفى. ادري يعني قلت لك نايب لك حداق طلع خرطي. يلا خالي هذا الحداق اللي جاي اليوم لان شويه ظلم الجو. ايه حبيبي صار لنا 5 ساعات حبيبي انا بس بعطيك نصيحه. انا حبيبك واقول لك نصيحه قسما بالله باكي بيروح يبوق من عطوراتكم دخان مليون عطر. هو قال لي يبا هسه انا مشكله